بغيت غير نعرف امتى غادي تسالى هذا الاستحمار ديال بعض القنوات للشعب المغربي. حنا كنشوفوا الاخوان كيفاش الوضعية اللي كيعيشها المواطن المغربي، ولكن الغريب في الامر هو الله سبحانه وتعالى اعطانا واحد الوسيلة اللي نفرغوا فيها ونوصلوا فيها الصوت ديال بعض الخوتنا المغاربة، على الاقل تح الله تنزل الرحمة في القلوب ديال هاد المسؤولين ويشوفوا بعين الرحمة هاد خوتنا المغاربة. ولكن الغريب في الامر هما كاينه بعض القنوات الاخوان اللي خداو واحد القاعدة هي تخطيني عا انا وفيما بغات تجي. وراه هادشي الاخوان هو اللي كيعجب بعض المسؤولين اللي كيجلسوا يتفرجوا فينا وكيتفرجوا في الاستحمار ديال بعض القنوات اللي خداوها هاد المعاطيه، خداوها مهنة الاخوان، ما خداوهاش، خداوها مهنة والله العظيم لا ما خداوها مهنة. وراه هادشي هو اللي كيحس في الخاطر الاخوان، والله العظيم هادشي اللي كيحس في الخاطر. هي بعض القنوات ما بغاتش تحشم، متبعة نعيمه البدوية، متبعة الروينه الكحله، وحنا عا كنشوفوا هاد العائلة الاخوان كيفاش كتيسر مع بعضياتها. يعني الانسان بتوصل يعني توصل لواحد القمه، يعني الانسان يفكر في الحبس باش يدخل الفلوس. غنقولوا حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. يعني كنشوفوا واحد المدينة اللي خرجت العلماء وخرجت الفقهاء وخرجت الفلاسفة وخرجت اللي كنا ما كنحلموش بيهم، باش توصل بينا الدناءة والحقاره الاخوان، باش نشوهوا بهاد البلاد. راه هادشي ما كيبغيه لا ربي ولا عبدو. خوتي العزاز، هاد الرسالة لبعض القنوات اللي متبعة لاله ومالي وتقرقي بالسطال، لاله ومالي وتقرقي بالسطال، ماشي في الطاطا والقرطاسه الاخوان، لاله ومالي وتقرقي بالسطال راه في كلشي. راه حتى هاد الناس هادو اللي كيطلعوا ويبقى يتعاطوا مع بعضياتهم، على الاقل شوف على الوضعية اللي انت كتعيشها انت هو الاول، عاوله انت كتدخل الفلوس ماشي مشكلة. انت علاش انا قلت بان كاينه بعض القنوات الاخوان والله العظيم ما خداو هاد القضية هادي، هاد القضية ديال المعطيه خداوها مهنة الاخوان. يعني واحد المسلسل كيتكتب وكيبقى عليه في الاصدار الاخوان، هذا يعطي لهذا وهذا يجاوب هذا وهذا يرد على هذا وهذا يكلاشي هذا. ما عرفناش امتى غادي يتسالى هذا المسلسل ديال هاد الرباعه اللي فعلا الاخوان هما كيدخلوا الفلوس، ولكن بعد الساعة الاخوان هي اللي ما كتدخلش للراس. هما كاين المساند الرسمي الاخوان اللي كيساند هاد القضية هادي، يعني من اجل باش نطيح فلان خصني ضروري انا نساند ونزيد نبرك باش هذا يتكلم وهذا يتكلم. راه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، والله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. خوتي العزاز، كما كنقولوها دائما والله العظيم كلشي غيتحاسب على فعيلو، كلشي غادي يتحاسب على فعيلو. وغير ديرها مزيانة، والله العظيم غير ديرها مزيانة، بلا ما تحمق راسك تقول بأن راه انت دايرها مزيانة وانت كتقايل التعاير بحال الاولية. بلا ما تقولها هادي، بلا ما تقولها. ولا كان الفلوس عيجوا بهاد الطريقة الله ينعل باباهم. الا كانوا الفلوس الاخوان عيجوا بهاد الطريقة هادي والله ينعل باباهم الاخوان. هلا يوصلنا الاخوان نشدوا الفلوس بهاد الطريقة هادي. خوتي العزاز، نكتفيو بهذا القدر هذا، والرسالة راه هي باينة واضحة باش ما نطولوش عليكم، وان شاء الله حنا مستمرين الاخوان في هاد القضية هادي. خوتي العزاز، نكتفيو بهذا القدر هذا، وكنتمنوا من الله سبحانه وتعالى في هذا النهار المبارك ربي يفرج علينا ويفرجها على جميع الأمة الإسلامية. دائما شعارنا واحد، الله الوطن الملك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.